Jeg blir ikke befordret her. Skim så vært inn i det fjerde. Det må jeg ikke gjøre. Valla, sraha. طب روح السايت ان شاء الله روح بلش انيك جد الشورتي شورتي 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 قدام كنت السايت من الحمام اسمع الكلام يا مدام الله الله يا رود اي نو اكزاكتلي وير يو الله يا رود اف لاست بلاير ستاندينج يا عمري قلت خلي صور وان يا عمري ايه اسمع عليك خلاص مت ايش